صباح الخير الدراري، السلام عليكم، مرحبا بكم مع vlog جديد. donc اليوم الاربع ما قاريش. اول حاجة تنديرو اللي قررت ندير صراحة، alors قهوة ونشرب شوية ديال الماء. donc كما شفتوا تفاعلتوا معنا في الفيديو السابقة وال vlog السابق، كنت سولتكم اشنا هي la fréquence اللي بغيتونا نمشيو بها على حساب les vlogs، وانه يعني انا تيبان ليا انه ما نبقاوش نعاودو في les vlogs ونديرو les vlogs حيت كلشي تيتعاود et cetera. donc قريت les commentaires ديالكم غير البارح، donc شفت واش يعني شي واحد commenta، كاينين des commentaires positifs، كاينين des commentaires négatifs، هادو ما نهضروش عليهم حيتاش ما تيشكلوا حتى اهمية كاع، حيتاش انا طلبت منكم يعني تقولوا لي الراي ديالكم. كاينين شي ناس تيجيو تيسبوا داكشي ماشي مشكل، donc غادي ناخذ الاراء ديال الناس اللي commentاو لينا، وقررت ندير deux vlogs في السيمانة وفيديو عادية تنهضروا على شي موضوع. donc deux vlogs كما العادة، الا كان عندي الوقت غادي ندير trois vlogs، donc ما بين جوج وثلاثة. donc en gros في السيمانة غادي يكون عندنا اربعة ديال les vidéos حتى لثلاثة maximum. donc غادي نديرو جوج les vlogs وغادي نديرو فيديو عادية تنهضروا على شي موضوع تنشرحوا داكشي technique. OK هادشي اللي كاين. غادي نحاولوا نشربوا هاد القهوة هادي نفيقوا شي شوية حيتاش شوية البرد اليوم في مراكش، الجو شي شوية مضبب، غادي تجي شي شتا واقيلا. ونمشيو باش نوريكم اش تقديت البارح. donc البارح دورنا الحركة شوية، الله يرحم الوالدين دوروا معنا شي شوية، و يعني استغليت الفرصة قلت بلا ما نضيع دوك الفلوس شي حاجة غادي نمشي نتقدى شي حاجة للسيمانه. donc مشيت ما تقديتش كلشي، ما تقديتي داكشي اللي مهم اللي غادي خصني في السيمانة واللي ما عنديش. donc غادي نمشيو نوريوكم في الكوزينة اش تقديت ونصاوبوا الفطور. alors بالنسبة للفطور الدراري تنبقاو basique، ثلاثة ديال البيضات كاملين وخمسة ديال البياض. donc كما قلنا غادي نوريكم اش تقديت البارح. التغيير اللي غادي يكون في الفطور هو على حساب la source ديال ال carbs. donc شفت راسي مؤخرا شفت راسي انني تناكل الشوفان بزاف، وصراحة عندي جوج ديال الحوايج علاش غادي نبدلو. donc الصراحة عدفتو، واخا هو زوين ومفيد جدا، واحد la source ديال ال carbs وال source ديال البروتين، vitamines، fibres alimentaires مهمة، ولكن الغالب الله عرفتو. donc غادي نحاول ندير واحد les modifications في les sources ديال ال carbs، ولكن البروتين في الصباح غادي يبقى هو هو. donc ثلاثة ديال البياض، بيضات كاملين، خمسة ديال البياض. donc داكشي اللي شريت البارح نتمنى انه يعاونكم. donc اتاي ال green tea تنشربوه في ما بين les repas، هذا خليه داز. donc peanut butter، donc راه تتعجبني نديرها في الشوفان ديالي باش ما يجيش مر كما قلنا على حساب المرورة. وشفت راسي حتى الدراري، شفت راسي غادي في هذا الريجيم هذا بواحد الطريقة اللي هي قاصحة. donc تنقول علاش انا يعني تنمشي بهذه الطريقة قاصحة، خصني نوع مثلا شي شوية وما نحرمش راسي بزاف، يعني مثلا في les calories نطلعهم شي شوية بواحد الحوايج اللي هما يعني acceptables انهم يتكالوا. donc عندنا ال carbs les pâtes باش نعوضوهم مع الرز، عندنا الشوفان تاني، هذا راه غادي يبقى basique، راه ما غاديش يتبدل، ولكن مثلا جوج مرات في السيمانة ولا مرة في السيمانة غادي ندير حاجة اخرى اللي غادي نوريكم دابا. donc الحليب 0% تنديرو في دوك les shakers، la collation معروفة. ال chocolat noir حتى هو مزيان تناكلو مع يعني البنانه ديالي والقهوة ديالي 45 دقيقة قبل la salle. هادو هما التعديلات الوحيدة اللي غادي يطراو في الصباح. donc corn flakes ديال القمح ولكن le goût ديال الشوكولات. donc هذا ثمن اقتصادي 750 غرام بشي 32 ولا 33 درهم. donc هذا هو اللي غادي نحاول نعود نبدل به الفطور ديالي كما غادي تشوفوا دابا، هو اللي غادي ندير. وهاد le pain de mie الا فقت زربان ولا فقت معطل وكنت قاري مع 8 وما كانش عندي الوقت فاش ندير هادشي، تناخذ هادو تندير فيهم واحد شوية ديال الزبدة ديال الفستق وتناكلهم ك source ديال ال carbs مع البيض. نوريكم الدراري الرز، هذا اهم source ديال ال glucides اللي عندنا. وكما شفتوا هذا البلاطو ديال البيض اللي قربت نساليه، غالب الله البيض هو علاش قادين حاليا، اما اللحومات والدجاج والحوت حتى نوليو professionnels ان شاء الله. OK الدراري، donc بعد ما سالينا الفطور، donc بغيت نستغل الفرصة باش ننصحكم تفرجوا في واحد الفيلم اولا واحد ال documentaire واعر بزاف، غادي يوريكم وغادي يعني يبدل النظرة ديالكم على كمال الاجسام. وعلى هاد الرياضة هادي اللي ماشي رياضه، هي فن ويعني un mode de vie. Donc غادي تمشيو لليوتيوب، غادي تكتبوا Pumping Iron. Donc هذا هو الفيلم تقريبا. علاش كيهضر؟ كيهضر على لو فيريغنو وتيهضر على ارنولد شوارزنيغر في السبعينات، 1977. Donc كيفاش كانوا تيترينيو، واشنا هي la conception اللي كانت عندهم على كمال الاجسام، كيفاش يعني غادي تشوفوا الناس كيفاش وصلوا بواحد ال niveau اللي هو قليل بزاف، واخا كانوا تياكلوا مزيان ولكن ال niveau تاع les salles كانوا تيخدموا ب les charges libres، ما كانوش les machines بزاف وداكشي. Donc ننصحكم تفرجوا في هذا الفيلم هذا ولا ال documentaire، راه زوين. Donc اللي بغى le lien غادي نحط le lien في ال description، وهادشي اللي كاين. Alors الدراري، حنا دابا غاديين، يلاه غادي للمصبانه، دابا غادي نحطو كاع هاد الحماق هذا يتصبن حيتاش كاين بزاف ديال المشاكل في السيمانه، تنبقاو نلبسو الحوايج ونحطوهم ما تيتصبنوش. Alors الدراري، بالنسبة للغدا غادي يكون عندنا 200 غرام ديال الدجاج، donc نبقاو basique كما تنقول ديما، 200 غرام ديال الروز، وغادي نزيد عليه واحد شوية ديال الخس غادي نجيبو من الثلاجة ونشوف واش كاين شوية ديال المطيشه. Donc الخضرة كما تنقول يعني مهمة جدا يعني في les plats ديالنا، لان واحد la source ديال الفيتامينات، يعني بروتينات نباتيه، الياف غذائية et cetera. جبنا الشلاضه، احسن سناك في العالم، ياك؟ OK الدراري، هادي الشليضه. حنا خرجنا دابا نقصيو في الزنقة حيتاش ما فيا ما يطيب الصراحه، و باقي عندي واحد الصريف، داكشي علاش قررت ناكل في الزنقة قبل ما نمشي la salle حيتاش عندي legs day. غادي نصور معكم كلشي ان شاء الله. كنت تنتسنى الصراحة بزاف ديال الوقت باش ندير هاد ال vlog هذا اللي فيه legs day، وها هو جا الوقت ديالو. هادشي اللي كاين، غادي ناخذ واحد السجير وواحد الشلاضه وغادي نضربوها. ال plat الرئيسي هو هذا، راه قصيت واحد الشلاضه قبل ما يجيب هادشي. Donc هذا هو ال plat الرئيسي الدراري، الدجاج. شوف دابا شي 60 غرام ديال البروتين هنايا تقريبا. Alors الدراري، وقيت la salle، كاين شوية البرد دابا، داكشي علاش تكبط. دابا عندي legs day كما عرفتو، غادي نطحنوا اليوم هاد الرجلين هادو، غادي نخليوهم يعني يقولوا بركه. راه انا اللي غادي نقول بركة ماشي هما. ما غاديش نقدر نطلع في الدروج، والغد لي ما غاديش نقدر نقعد بسبب les courbatures. كما تتشوفوا معكم واحد الكاتب وعالم، هادشي كله قريتو وجبنا القهوة ديالنا. OK، ديما قهوة و glucides rapides، ال banane. Donc باقي لينا نص ساعه، ال sac ديالنا هو موجود، ما علينا الا نهزوه ونديروه فوق كتافنا ياك، ونشربوا هاد القهوة ونمشيو نوريوكم programme ديال legs ديالي. Alors السلام عليكم، سمحوا لي ومرحبا بكم تاني. Donc غادي نشرحوا لكم وغادي نتكلموا معكم شوية على l'entraînement ديال الرجلين. Donc انا تنفضل نبدا الرجلين ديما ب l'exercice اللي هو basique polyarticulaire، تيحرك بزاف ديال les muscles، لانه تنكون ما عيانش و تتكون عندي القوة باش نعطي فيه اكثر. Donc تنبداو بال squat ديما كما تعرفوا. ال squat تيركز على معظم عضلات ديال الارجل، تيركز بواحد الشكل اللي هو كبير على العضلات الامامية ال quadriceps، وحتى العضلة الخلفية شوية، و les mollets بواحد بالشكل اللي هو قليل. Donc هنا كما تشوفوا تنكونتروليو الهبطه، فاش تنطلعوا ما تنسرحوش يعني الركابي ديالنا باش ما ينزلش عليهم الثقل بزاف، وتنحاولوا نخليو يعني واحد الزاوية قائمة ديال 90 درجه في الهبطه. Donc هذه série اخرى، وتنحاولوا كما قلت نخليو ديك la tension، ما نوقفوش، ما نحاولوش نوقفوا نتسارحوا شي شوية الفوق، هذا غلط درتو انا دابا. Mais ما نتسارحوش شوية، نخليو l'entraînement يعني غادي، ديك la tension ديال l'entraînement خص نحسو بها. Donc هذا ما كان. ال squat تندير فيه غالبا 4 ديال les séries ديال 15 répétitions. هنا تندوزو لواحد l'exercice d'isolation اللي هو قاصح قاصح بزاف، وتيقول لي الدراري من بعد هاد l'exercice فشلت. Donc تنديرو ال lunge او لا يعني la fente بالفرونسي. Donc تركزوا على العضلة الامامية ديال الرجل. ويعني تيقوني الدراري واحد هاد l'exercice يعني قاصح بزاف، ويعني d'isolation، donc تيسخف صراحه. انايا حسيت واحد شوية برجليا تيترعدو موراه، mais ماشي مشكل، خصنا ندخلوه في l'entraînement ديالنا. donc انا غالبا تنخدمو يا اما هكا يا اما تنبقى تنخدمو continu، donc غادي وتنمشي. من بعد تندوزو لل pressa، وغادي تسولوني، غادي تقولوا لي علاش انا تنخدم ال pressa برجل وحده. غادي نشرح لكم دغيا. donc فاش تنديرو 100 كيلو مثلا، تتكون عندنا رجل قوية على رجل، ديك 100 كيلو 70% فيها تتدفعها ديك الرجل اللي قويه، donc الرجل اللي ضعيفة ما تستافدش مزيان من هذاك الثقل. donc نحاولوا نديروا واحد الثقل اللي هو قليل بزاف. انا درت هنا هي 30 كيلو وحاولت نركز على الرجلين بجوج، donc 30 كيلو تتمشي اليسار و30 كيلو تتمشي اليمين، باش يعني ت sollicita العضلة بواحد الشكل اللي هو يعني لائق وتنحسوا بها اكثر ما الا خدمناهم بجوج. هنايا واحد l'exercice يعني ديال اللي تيخدم العضلة الخلفية ديال الرجلين. donc كما تتعرفوا ان العرض ديال الرجلين او لا ديك الضخامة ديال الرجلين، يعني فاش تنشوفوا شي واحد اللي هو رجليه يعني واعرين، غالبا تيكون عنده العضلة الخلفية واعرة ومخدومه مزيان. donc تنحاول نخدم هاد l'exercice ب les haltères كما قلت، la barre بحال شرحت لكم ما تنتحكمش فيها مزيان، حيت تندير واحد الثقل وما تنعرفوش شكون هي اللي تتهز اكثر من الاخرى. donc تنحاول ندير les haltères، تنخدم بربعه ديال les séries ديال 15، وتندير هاد l'exercice اللي هو legs extension ديال اللور، حتى هو تيخدم العضلة الخلفيه. donc تنحاول نركز غالبا في الحصة ديال الرجل ديالي على العضلة الخلفية والاماميه، ما عنديش الوقت باش نفرقهم، ندير هي حصة فيها يعني ال quadriceps وحصه فيها اللور ديال الكتاف. الغالب الله هادشي اللي عطا الله، ما كاينش الوقت بزاف، mais ماشي مشكل، تنحاولوا نخدموا جميع يعني العضلات ديال الارجل، لا الخلفية ولا الاماميه، في حصة واحده. غادي ندوزو لل mollets، وسمحوا لي حيتاش غادي نعطيكم هي démonstration وحده vidéo vidéo، حيتاش ما بقاش الوقت، داكشي علاش يعني صورت vidéo vidéo. donc تنبدا ديما بال assis، تعطي واحد la congestion يعني هائلة في ال mollets. ال mollets غالبا انا تندير 5 ديال les séries ديال 20. علاش 20 répétitions؟ حيتاش les mollets تنديروهم يعني عضلات تنستخدموهم في la vie quotidienne ديالنا، في اليوميات ديالنا تنستخدموهم. donc ديك 10 12 ما غاديش يعني تعطيك واحد la congestion اللي هي مزيانه. donc حاول تطلع شوية ال niveau وتخدم واحد الثقل اللي هو يعني متوسط، ودير 20 séries حتى ل 30 الا قدرتي، عاد غادي تحس بهم تيخدموا مزيان يعني بواحد الشكل اللي هو لائق جدا. الدراري بحال رجعنا من la salle، تيقونا الدراري اكفس séance ديال الرجلين دوزتها في حياتي. دابا ما قدرتش نطلع في الدروج، جاوني les crampes. عرفتي شنو هما les crampes؟ هي تنطلع تيشدني بحال claquage، هذاك الاحساس ما تقدرش تصور، ولكن الحمد لله ماشي مشكل. هذا دليل على اننا خدمنا مزيان، راه explosينا هذوك الرجلين، راه طرطقناهم، حيت ركزت بزاف على les exercices d'isolation، donc ن isoler ال muscle شوية وعطينا بزاف ال squat. donc اش تنديرو مورا la salle؟ اش تنديرو؟ يلا جاوبوا جاوبوا جاوبوا. بنانا. donc les glucides rapides بين ما نوجدو le post-workout ديالنا نخليوكم. واو دراري، واش ما تنستحقش هاد ال post-workout من بعد la séance ديال legs قاصحة بحال هكا؟ واش ما تنستحقوش الدراري؟ ما تنستحقوش والله. الا ما كرهتكمش الدراري تجيو تتقسوا معايا، مرحبا بكم، ولكن الغالب الله. هذا هو الطبخ البعزيزي. alors الدراري post-workout، واو. donc عندنا جوج ديال les toasts، درنا فيهم شوية ديال الكفتة، شوية ديال فرماج، خص مطيشه، donc source protéines، lipides et glucides. الا انا تعجبوني هاد les demi cheat meal، تنسميهم demi cheat meal، حيتاش هاد les ingrédients فاش يتخلطوا تيشكلوا لنا واحد السعرات حرارية كثيره. mais الا درناهم في الدار بحال هكا، هاد la recette هادي اللي هي شوية مفيده، donc فيها des recettes اللي هما ماشي gras بزاف وماشي فيهم السكر بزاف. donc ما تنحاولش نحرم راسي كما قلت لكم الصباح، ما غاديش باقي نحرم راسي، غادي نحاول ناكل مزيان، ولكن شي حوايج اللي هما كما قلتي بعض المرات مالحين، بعض المرات سكريات et cetera. donc هذا الريجيم هذا سميتو flexible diet وال IIFYM. Donc هذا واحد الريجيم اللي غنتكلموا عليه سابقا ان شاء الله، فيديوهات سابقه لاحقه. وهادشي اللي كاين. قبل ما نختم الفيديو، اللي بغيت نقول لكم الدراري، عافاكم صبروا في الحياة ديالكم. وهادشي خصني نقولو حتى راسي، ولكن تنستغل الفرصة باش نقول لكم حتى نتوما. بزاف ديال الدراري، بزاف ديال les messages تيدلوا على ان يعني معظم ديال الناس تيتحبطوا، تيوصلوا لواحد البلاصه، صافي تيجيوهم les critiques، تيجيهم داكشي صعيب، ما تيلقاوش نتائج، صافي تيقول لك بغينا نحبسوا، كيفاش ندير كيفاش. تيبقاو تيفكروا في شي حوايج اللي هما بعاد، بحال الدراري ما تلقاوش نتائج، تيقول لك واش ناكل بروتين؟ لا، ما تاكلش البروتين، ما تاخذش البروتين. الدراري تيقول لك واش نتقل؟ لا، ما تقلش. تيقول لك كاينين شي اسئلة يعني بحال هكا متنوعه. ما تقلش، حاولت تشوف le mouvement، le bon fonctionnement ديال ال mouvement والبروتين. حاول تقاد ماكلتك، حاول تاكل ماكله مزيانه، حاول تريني مزيان، حاول تنعس مزيان، وما يمكنش ما غاديش تلقى نتائج. راه الكمال لله وما كاينش واحد parfait، mais صبروا صبروا صبروا، العزيمة والارادة غادي توصلك للهدف ديالك. هذه هي العبرة اللي غادي نسالي بها الفيديو. غادي نمشيو ناكلو هذا الشيء، غادي نخليو شوية يعني la digestion تكون مزيانه، عاد نعسو. نتمنى ان ال vlog عجبكم، نتمنى انني يعني استطعت نلبي الطلب ديالكم وندير واحد ال vlog اخر و ça fait plaisir. يعني هادشي تنديرو وانا فرحان، بغض النظر على les commentaires الخايبين، بغض النظر على ان كاينين شي ناس تيشوشوا عليك، ولكن هادشي تنديرو وانا فرحان وغادي نكمل في هادشي ان شاء الله، حيتاش كاينين des commentaires positifs من عندكم اللي تنشكركم بزاف بزاف على les commentaires ديالكم وعلى السوتيان ديالكم. دابا قربنا ل 1200 abonnés. في الاول فاش بديت la chaîne YouTube ما كنتش تنتصور انا كاع غادي نوصل لهذا العدد هذا، واخا قليل، ولكن هادشي تيفرح وتيخلينا نزيدو لقدام. وتنوجه لكم التحية من هنا. السلام عليكم.